الفترة الأخيرة بقى في حالة خوف جماعي من الأكل. كل يوم يطلع حد يقول لك ما تاكلش فراخ، بلاش بيض، بلاش لبن، بلاش عيش، بلاش سكر، بلاش شاي. والناس فعلا بقت تصدق، مش لأنها ساذجة لكن لأنها تعبت. الناس تعبت من الأمراض، تعبت من الإحساس الدائم بالإرهاق، تعبت من إن كل حاجة حوالينا بقت مؤذية بشكل أو بآخر. بقى أي حد يقول الحاجة دي هي السبب الناس تتعلق بالكلام فورا. وطبيعي جدا ان واحد طول عمره بياكل اكل مش طبيعي مليان اضافات ومواد وتصنيع مبالغ فيه لما يوقفه يرتاح. بس هنا الناس فهمت الحكاية غلط، افتكروا ان المشكلة في الفراخ نفسها مع ان المشكلة في الطريقة اللي اتربت بيها. افتكروا ان المشكلة في البيض مع ان المشكلة ان البيضة طالعة من منظومة انتاج مش من حياة طبيعية. افتكروا ان المشكلة في العيش مع ان العيش الحقيقي عمره ما كان عدو الانسان، الناس عاشت عليه الاف السنين. المشكلة ان الحاجة نفسها اتشوهت، اتنزعت من اصلها ومن الفطرة اللي ربنا خلقها عليها. احنا مش محتاجين نحارب نعم ربنا، احنا محتاجين ننقذ النعم دي من الطريقة اللي بقت تتقدم لينا بيها. الفراخ مش غلط، الغلط اننا نسينا نربيها زي زمان. البيض مش غلط، الغلط اننا نسينا يعني ايه اكل طالع من بيتك ومن ايدك. الجبنة مش غلط، الغلط اننا استبدلنا الحاجة الطبيعية بحاجات مليانة مواد مصنعة ومجهولة. حتى الشاي، الموضوع مش في الشاي نفسه، الموضوع اننا فقدنا الطقوس البسيطة الهادية اللي كانت مرتبطة بيه. ريحة البراد القديم ونار هادية وقاعدة فيها راحة. الإنسان الحديث بقى عايش وسط حاجات كتير بس أغلبها مصنوع بسرعة عشان يستهلك أكتر مش عشان يعيش أحسن. وعشان كده الناس بقت تايهة، كل شوية تمسك في رأي جديد وفي نظام جديد وفي منع جديد، مع إن الحل يمكن أبسط من كل ده. مش إننا نحرم نفسنا من الطيبات، لكن إننا نرجع للطريقة الطبيعية اللي ربنا خلق الإنسان يعيش بيها. نرجع نربي ونزرع ونعجن ونطبخ ونعرف احنا بناكل ايه فعلا. لان الانسان كل ما بعد عن الفطرة ابتدى يخاف حتى من الاكل اللي ربنا رزقه بيه. ويمكن المشكلة ما كانتش ابدا في الاكل، يمكن المشكلة اننا فقدنا علاقتنا الطبيعية بالحياة نفسها.